هقول لكم في الفيديو ده على طريقة تستخدموها في تسليح السلم هتخليكم توفروا كتير في كمية حديد التسليح اللي بتتحط في السلم، بس في نفس الوقت السلم هيكون أقوى بكتير من الطريقة العادية أو الطريقة المتعارف عليها لتسليح السلالم. المتعارف عليه أو الطريقة التقليدية في تسليح السلالم إن احنا لما بنصب السقف بتاعنا بنطلع أشاير للسلم أو طرف رباط للسلم بيكون تقريبا طولها متر، وبعد كده لما نيجي نشتغل في حدادة او في تسليح السلم بنوصل حديد السلم الجديد واصلة طولها متر في الاشاير او طرف الرباط اللي احنا مطلعينه من السقف. ونفس الكلام او بنفس الطريقة لو السلم عندنا بيتصب على مرتين بنيجي عند اخر قلبة بنصبها وبنطلع اشاير لقلبة السلم الاخيرة او طرف رباط لقلبة السلم الاخيرة تقريبا طولها برضو بيكون متر، وبعد كده بنوصل حديد السلم في القلبة الاخيرة واصلة طولها متر. طب ايه الطريقة بقى اللي من خلالها هنقدر نوفر في حديد التسليح وفي نفس الوقت السلم هيكون اقوى من الطريقة العادية او التقليدية؟ الطريقة دي ببساطة عبارة عن ان احنا ما هنعملش اي وصلات في حديد التسليح في السلم، فبالتالي وفرنا كمية حديد التسليح اللي بتضيع في الوصلات فوفرنا فلوسها، وفي نفس الوقت ما بقاش في نقطة ضعف في تسليح السلم. نقطة ضعف دي اللي هي عبارة عن الوصلة في حديد التسليح، فبالتالي السلم بقى اقوى وبقى اقل تكلفة. طب ازاي بقى هننفذ الكلام ده على الطبيعة؟ ببساطة زي ما يظهر قدامكم دلوقتي على الشاشة، واحنا بنسلح السقف او قبل ما نصب السقف بنحط طرف رباط السلم او اشاير السلم، بس بنحطها بطول اول قلبة هتطلع من السلم. يعني اول قلبة لو هتطلع من السلم وليكن طولها 3 متر وهندخلها طرف رباط في السقف وليكن طوله متر او 2 متر، فبالتالي احنا كده محتاجين 4 أو 5 متر أشاير أو طرف رباط يطلع للسلم من السقف. ونفس الكلام ونفس الطريقة لو السلم عندي هيتصب على مرتين هاجي عند آخر قلبة من السلم هصبها وهطلع طرف رباط أو أشاير للقلبة الجديدة أو القلبة الأخيرة اللي هتتصب من السلم بعد كده لوحدها، وهطلع الأشاير أو طرف الرباط ده بنفس طول القلبة زي طول التماسك اللي القلبة هتدخله جوه السقف. وبالتالي لغينا الوصلات، وفرنا كمية حديد التسليح اللي بنهدرها في الوصلات، وتسليح السلم ما بقاش فيه نقط ضعف، بقى اقوى من الطريقة العادية او الطريقة التقليدية.